وزير الاقتصاد السوري لا يريد إعادة بناء سوريا، بل يريد بناء سوريا الجديدة، بناء new Syria. يعني كل شيء إعادة إعمار غير مسموح في سوريا، ترميم بيوت غيرها من أماكن أو في ضواحي أو أحياء، ممنوع الإعمار، ممنوع ترفعوا حيط إلا بإذن الدولة. سوريا ستنبنى من جديد. شيل، جيب تراكسات، شيل، ارفع أبراج. سوريا new Syria مختلفة كليا عن سوريا اللي ببالي وبالكن، اللي سوريا ما راح ترجع مثل ما كانت، ما حترجع. كل واحد بيني عشوائيات وبين جدران غير نظامية انه يرجع يبني، هذا الشيء غير مسموح. سوريا حتشيل أحياء، طبعا سوريا الجديدة راح تشيل أحياء كاملة وترفع بدالها أبراج. سوريا الجديدة داخلها مليارات من طاقة ونفط وغيرها. طبعا سوريا رايحة لشيء جدا فخر لكل سوري، ما بتتوقعوا حجم المليارات اللي رح تدخل لسوريا ورح يستفيد منها المواطن السوري، ورح تكون سوريا الجديدة فعلا فخر لكل سوري. تحياتي لكم، علاء خلف، إلى اللقاء.